أعزائي التلاميذ والطلبة، مرحبا بكم في لاشين يوتيوب مازي ال وبريسيزامون في لا سيري دو كور غير بالفن غادي نكملوا ليكسبليكاسيون ديال لو دوزيام شابيتر ديالنا اللي هو كان على لي زامورتيسمون. وبيان سور ما تنساش دير ابوني لاشين، تضغط على الجرس باش يوصلك جديد وتبارطاجي مع الاصدقاء ديالك باش تعم الفائده على بركه الله. الوغ بالنسبه لو كاتريام بوين اللي كنا مازال ما شرحناش فهو كان على لا كونتابيليزاسيون دي زامورتيسمون، ودابا غادي نشوفوا لو برينسيپ دو كونتابيليزاسيون. الوغ بالنسبه لي زامورتيسمون ils sont comptabilisés à la clôture de l'exercice. C'est bien. Les amortissements, c'est les travaux de fin d'exercice ou les travaux d'inventaire. Ou la comptabilisation dialogue le 3112N. C'est bon. Leur constatation annuelle correspondant à une charge. Le comptable, les charges, les amortissements, désolé, ce sont des charges. Les amortissements, c'est une charge à l'entreprise. C'est une perte de valeur des l'immobilisation ou le poste ou poste 619. Ou deuxième constatation, relatif à une dépréciation des immobilisations ou le compte soustractif de le compte la classe 2 ou le numéro 8. C'est bon. Alors on a d'abord نشوفوا كيفاش تكون عندنا الكونتابيليزاسيون. Alors غادي نتراسيو دو كونت شيماتيك وغادي نمشيو لو كونت اللي هو خاص نبداو بلي شارج. Alors خدرنا بان سي اون بيرت دو فالور. هذا علاش غنختاروا لو بوست 619. في هاد لا بارتي ديال لي شارج غيكونوا عندنا 3 كونت وبثلاثه بهم كيبداو ب 619 غير باش تعقلوا عليهم باش نسهل لا ميموريزاسيون. الا درنا 619 وزدنا حدا واحد في الجهه اليمين غادي تولي عندنا دوطاسيون ديكسبلوطاسيون d'amortissement des immobilisations en non-valeur. Ils sont en non-valeur, عارفين بحال les frais préliminaires, les frais de publicité وزيد. إلا مشينا درنا 619 وزدنا جوج غتولي عندنا dotation d'exploitation d'amortissement des immobilisations à incorporer. Ou bien sûr toutes les immobilisations incorporées في l'entreprise sauf le fonds commercial. ولا مشينا للتروازيام كونت غادي يكون عندنا 619 3 اللي هو dotation d'exploitation d'amortissement des immobilisations corporées واللي هما toutes les émotions corporelles حيد منهم غير التيران والتيران كنحيدو منهم لي تيران دو جيس. بالنسبه لو كونت ديال لي كونت ديال لا كلاس 6 اللي هما دي شارج اللي معروف على لا ناتور دو كونت هو ان كيطلع في الديبي، يعني فاش كتكون عندنا اون اوغمونطاسيون ديال لا شارج سي اون شارج دو بلوس، وفاش تكون عندنا اون ديمينيسيون دا شارج كيكون في الكريدي راه كينزل في الكريدي. بالنسبه لهنا سي اون شارج دو بلوس انا سي اون بيرت دو فالور. هذا علاش غادي يكون في الديبي. سي بون. ولكن حنا درنا دوطاسيون ديكسبلوطاسيون دامورتيسمون خصنا نجوستيفيو علاش هاد لامورتيسمون ونعطيو اون كونتر بارتي. هذا علاش غنمشيو نديرو اون كونتر بارتي لو دوزيام كونت اللي غادي يكون على لامورتيسمون ديال اللي كيبين اين ايموبيليزاسيون بالضبط اللي هو غادي يكون فيه دو 8. كنزيدو داك لو 8 اللي هو خاص بلامورتيسمون. يعني الا كان عندنا مثلا الفري بريليمينير جوج واحد غادي تولي جوج 8 واحد اللي هي امورتيسمون دي فري بريليمينير. بالنسبه لهاد لو كونت ديال لا كلاس 2 تا هو سي ان كونت اللي هو سوستراكتيف، يعني كيجي باش كينزلنا من لا فالور ديال داك لي موبيليزاسيون ولا كيبين لنا لا فالور اللي نقصات من لي موبيليزاسيون. وهنا عندنا لو كونت ديال لا كلاس 2 معروف عليهم انه كيطلعوا تا هما في الديبي وكينزلوا في الكريدي. شنو كيطلعوا في الديبي كينزلوا في الكريدي؟ يعني لا لو مونطون ديال لي موبيليزاسيون ديال داك لي موبيليزاسيون الى تزاد، يعني شرينا بزاف ديال لي زورديناتور كنديروهم في الديبي. اما الا كنا نقصنا فهو نقصات لا فالور ديالهم ولا نقصنا منهم فكنديروهم في الكريدي. وهذا علاش بما ان لا فالور نقصات سي اون ديبريسياسيون لو مونطون كيكون في الكريدي. وهكا كنكونوا فهمنا دابا ليكريتور ولو برينسيپ و ميم طون احترمنا لو برينسيپ ديال لا بارتي دوبل ولو مونطون اللي يكون عندنا في الديبي هو اللي غيكون عندنا في الكريدي. ندوزو دابا لواحد البتيت ريمارك. بالنسبه لا ريمارك شنو كتقول؟ عندنا لو بوست 619 اللي هو كونسيرن لو سي بي في اللي بارمي لي شارج ما نهضروش عليه. غنمشيو عندنا لا روبريك de 28 اللي كونسيرن لو بيلون. عندنا كما شفنا لي كونت 28 بما انهم في لا كلاس 2 يعني راهم كينتميو لو بيلون. هذا علاش في لو بيلون ضروري ما كيكون عندنا كون فو فوايي في لا بارتي اكتيف غادي يكون عندنا لاكتيف اللي هو فيه لا ديسكريبسيون دي ايموبيليسيون اللي عندنا، ومن بعد غيكون عندنا لو مونطون بروت اللي هو فيه لا فالور دوريجين باش تخلي. وعاد عندنا لامورتيسمون ديال لي موبيليزاسيون هو اللي زدنا دابا هي الدوزيام روبريك واللي فيها الكومول دامورتيسمون بريزيزامون. وعندنا لا فالور نيت. كيفاش كنديرو نحسبو؟ يعني عندنا لا فالور دوريجين اللي هو البروت يعطينا رقم واحد كنقصو منه جوج اللي هو لامورتيسمون ولا الكومول دامورتيسمون كيعطينا نيت ايت ايغال 3 اللي هو لا فالور نيت ديال لي موبيليزاسيون. غادي نمشيو نشوفوا دابا واحد ليكزارسيس باش نفهمو مزيان. الوغ عندنا في لو 1 4 2020 l'entreprise Lely a acquis une machine de textile pour une valeur de 100
1000 dirhams hors taxe. Durée d'utilisation 5 ans. Amorti selon le mode linéaire. مزيانة. Travail à faire ou on a calculé et enregistré. Calcul enregistré dans le journal d'entreprise l'annuité d'amortissement de l'exercice 2020 ou on le cumul d'amortissement de l'exercice 2022. Tani question, il a présenté l'extrait de bilan au 31/12/2022. على بركة الله اول حاجه كيف ما قلنا كنحطوا توجور لي موكلي حدانا او عندنا لو مود دامورتيسمون فهو كونستون لا دات داكيزيسيون شريناه في لو 1 4 2020 لا فالور دوريجين ديالو 100,000 درهم اور تاكس لا دوري فهي 5 ans ولو تو كونستون فهو ما عندناش دابا اذا كي غنديرو نحسبوه غنحطوا لا فورمول اللي هي 1 على دي فوا 100 1 على دي فوا 100 اللي هي 1 على 5 1 على 5 يساوي فاصلة 2 مضروبة في 100 هي 20%. مزيان اذا لو تو كونستون هو 20% وغتبقى لنا مجهوله عندنا داك بوتيتين يا حنا نشوفوها دابا. الوغ غنديرو علامه استفهام عليها. غنمشيو نديرو كالكول دو لانويتي دامورتيسمون 2020. عندنا لانويتي ديال 2020 شنو كتساوي لا فورمول سي لا فالور دوريجين فوا لو تو فوا ان بوتيتين سور 12 لان دابا عندنا انويتي يعني غتكون المده ديالها عام غتكون في الشهور وعندنا اذا غنبداو نطبقوا عندنا لا فالور دوريجين راه ديجا كاينه اور تاكس هي 100,000 درهم لو تو فايجي نحسبناه هو 20% يعني 0.2 بقات لنا دابا داك ان غنمشيو نشوفوا وقتاش خدينا لي موبيليزاسيون هو تخدا في لو موا 4 اذا غيكون عندنا من لو موا 4 حتى لو 31/12 من لو موا 4 فوايي حتى لو 31/12 وكيف كنديروا نحسبوا الطريقه راه ديجا قلناها كنديروا 12 شهر ناقص 4 شهور لو موا 4 اللي دخل فيه زائد 1 اللي هي 9 موا وغنمشيو نديروا 9 sur 12 وفاش نحسبوا ديروا لي كالكول بالكالكولاتريس ديالكم تبعوا معايا وانتم كتحسبوا غتعطيكم 15,000 درهم. هذا ما كان ومن بعد غادي نمشيو نشوفوا كيفاش نحسبوا لو كومول دامورتيسمون. سيت فوا بور لو كومول دامورتيسمون سي لا ميم تقريبا ميم فورمول سي الفالور دوريجين فوا تي غير اون فوا دابا ان ما كتكونش بوتيتين عندنا غران تي لانها تكون دابا اني اي بلس ما عندناش moins d'une année دابا plus d'une année alors grand 10 sur 12 غادي نحسبوا حتى هي شحال داك grand 10 كتساوي لان ما عندناش اذا عندنا ديجا فايتين حسبنا من لو 1 4 2020 حتى لو 31/12 2020 حسبنا 9 موا غادي نحسبوا دابا من لو 31/12 2020 حتى لو 31/12 2021 12 موا وحده اخرى وحتى 2022 12 موا الا جمعنا 12 زائد 12 24 زائد 9 تعطينا 33 يعني هذا اللي غيخلي يكون عندنا لو مونطون اللي هو 100,000 درهم فوا 0.2 فوا 33 sur 12 اللي غتعطينا 55,000 درهم. كيف كنقول لكم ديما تبعوا معايا الحساب بالكالكولاتريس ديالكم. دابا غادي نمشيو لا بروميير كيسيون ولا نكملها ديال لا كيسيون بعد ما حسبنا خصنا نديرو لونغيسترومون ديال لانويتي يعني لي كومول حسبنا لانويتي حسبنا كومول دامورتيسمون حنا دابا في 2020 يعني غنحسبوا غير لانويتي بما ان لامورتيسمون ان هذاك ليموبيلياسيون ما تباعش وما خرجش من لونتربريز يعني دابا راه عندنا غير لانويتي. هذا علاش غادي نديرو لونغيسترومون كونطابل ديالنا لا دات لي ديو توجور 31/12 بالنسبه دابا 2020 وغادي نمشيو نديبيتيو لان سي اون ليموبيلياسيون كوربوريل اذا 619 dotation d'exploitation d'amortissement d'utilisation corporelle. Le montant les règles débitaires هو 15,000 درهم وغنكريديتيو bien sûr de 8,33,2 اللي هو amortissement du matériel et outillage 15,000 درهم. وبالنسبه لي بيلي تا هو ضروري ومؤكد كنديروا دوطاسيون دو ليكزارسيس 2020 باش نعرفوا اين اكريتور راه حنا تنديرو وحتى المصحح ما يتلفش معاه. هنا غادي نمشيو دابا نشوفوا لو كومول نشوفوا دابا دوزيام كيسيون باش نعمروا لو بيلون ديالنا يعني عندنا لو كومول دامورتيسمون اللي هو في 2022 فايتين حسبناه وعندنا لي زانفورماسيون كلي ديالنا كنحطوهم حدانا غنمشيو نديرو اكستري ضروري من لو تيتر اكستري دو بيلون دو لونتربريز دلالي au 31/12 2020 وهنا غيكون عندنا لاكتيف وغيكون عندنا لاكتيف يعني ماتيريال اوتياج وعندنا لو مونطون بروت رد بالي le montant brut c'est la valeur d'origine وهذه la valeur d'origine hors taxe هي واحد وعندنا l'amortissement بما ان l'exercice 2022 يعني لو كومول دامورتيسمون ديال 2022 اللي فايتين حسبناه واللي هو 55,000 وهنا غنمشي نشوف لو نت اللي غادي ندير واحد ناقص جوج تعطيني 3 اللي هي البروت ناقص l'amortissement كومول دامورتيسمون غتعطيني لو نت واللي لو نت غيكون 45,000 درهم. هكا غادي نكونوا سالينا هاد لا سيكونس اللي كانت على برينسيپ دو كونتابيليزاسيون ومرحبا بكم ان شاء الله معايا في لا سيكونس الماجيه اللي غادي تكون على ليكريتور ديال سيسيون. مع السلامه وكنتمنى لكم التوفيق والنجاح للجميع. ابيانتو.